اليوم جبت لكم وصفه سحريه واعره اللي غادي تشكروني عليها وغادي ترحموا ليا والديا. ومن هاد الساعه غير نساو شي حاجه سميتها طبيب. وصفه طبيعيه 100% وغادي تهنيكم من المشكل ديال الحلاقم والام الحنجره والكحه والرواح. مشروب زوين وكنوعدكم دقه ببطله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كتفرجوا في هذا الفيديو وانتم على صحه جيده. اول حاجه خلي عندك هذا الفيديو، غادي يجي واحد النهار وغادي تحتاجه. ثاني حاجه بارطاجي الفيديو الماكسيموم باش اي واحد شافها على يديك يرحم لك والديك. ثالث حاجه بلا ما نطول عليكم نبداو الوصفه ديالنا السحريه وفي نفس الوقت اقتصاديه. غادي ناخذوا واحد البصله بحال هذه تكون حمراء، وغادي نجيبوا الحكاكه ديالنا ونحكوها مزيان بحال هكذا، وغادي نجيبوا واحد الصفايه وغادي نصفيوها وغادي ناخذوا الماء ديالها. من بعد غادي نجيبوا واحد الحامضه اولا ليمونه، كاين اللي كيقول لها الحامض وكاين اللي كيقول لها الليمون. غادي نقسموها من الوسط وغادي نعصروا الماء ديالها فوق الماء ديال البصله، وغادي ناخذوا واحد شويه ديال العسل الحر جاهز نص معلقه صغيره، وغادي نضيفوه للوصفه بهذه الطريقه هذه، وغادي نميكسيوهم مزيان بحال هكذا. وهنا غادي نقول لكم هذا هو المشروب السحري. اشنو غادي نديروا ليه؟ انوضتي اشنو هي الطريقه ديالو، واش نشربوه اولا شنو غنديروا ليه. اولا اللي عنده الحلاقم اولا كيضروه اللوزتين اولا كتضروا الحنجره، غادي يشدو غادي يشرب واحد شويه وغادي يدير الطريقه ديال الغرغره، يعني غيخليه هنا وغادي يغرغرو ما غاديش يشربو، ومن بعد غادي يدفلو. يعني منين استعملنا طريقه ديال الغرغره غادي نخرجوا السائل على برا، ما غاديش نشربوه. بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه اولا الرواح او اي مرض ديال هاد البرد هذا اللي جاي في الطريق، غادي يشرب واحد 2 معالق قبل الفطور و2 معالق قبل الغداء و2 معالق قبل العشاء. غادي تتبعوا هاد الطريقه هذه 3 ايام وغادي ترجعوا للفيديو وغادي ترحموا لي والديا وغادي تشكروني بالتجربه. وعلى حسابي راه وصفه سحريه 100% وبلا ما تمشيو تخسروا فلوسكم عند الطبيب اولا تمشيو للفارماسيان تاخذوا الفاني. استافدوا من هذه الوصفه وفيدوا بها الناس اللي عزاز عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد قريب ان شاء الله، وكنبغيكم والسلام عليكم.